السلام عليكم ورحمة الله. في فيديو جديد كيف ما كتشوفوا معايا. اليوم غادي نشوفوا صفحة 80 كيف ما كتشوفوا معايا. الصفحة 80 مع l'activité orale. activité orale. Bon, on commence toujours avec dans la séquence 5 تسلسل 5 rédiger des lettres pour inviter des bénéficiaires. ديما مع التسلسل هذا كتابة رسائل كتابة رسائل لدعوة مستفيدين. activité orale 1 activité نشاط شفهي أو شفوي أو شفهي، بجوج كيتنطقو شفهيا أو شفويا، شفهي أو شفوي. أول employer une gestuelle et une intonation convenable pour montrer l'intérêt d'un comportement écologique. إذن استعمل une gestuelle يعني حركات et une intonation convenable. intonation يعني الصوت كيفاش كنصدروه. l'intonation مثلا ملي غنقول لكم أكل الولد التفاح، الجملة الشهيرة اللي أي واحد كيعطي بها إكزامبل. يشرح الأستاذ الدرس، هادي شوف الطريقة كيفاش قلتها، يشرح الأستاذ الدرس نقطة بوان على فا، يعني هادي إن فراز أفيرماتيف ديكلاراتيف أفيرماتيف. أوكي. ولكن إلا قلت لكم أنا هل يشرح الأستاذ الدرس، هل يشرح الأستاذ الدرس، يعني تغيرت. يشرح الأستاذ الدرس بوان، يشرح الأستاذ الدرس. واش كيشرح الأستاذ الدرس؟ يعني كتغير لانطوناسيون ديالي، كتغير يعني مستوى الصوت ديالي إذا كان فراز انتروغاتيف أو بيان ديكلاراتيف. une intonation convenable يعني واحد مستوى الصوت ديال هذاك لينونسياتور، هذاك المتكلم مناسب. une intonation convenable, une gestuelle et une intonation convenable pour montrer l'intérêt d'un comportement écologique. باش نبينو المصلحة أو الاهتمام، المصلحة d'un comportement écologique ديال واحد التصرف بيئي. يعني كنتكلموا بصفة عامة عن البيئة والمحافظة عليها. كنستعملوا دي سيتوياسيون، يعني سيتوياسيون دو كومونيكاسيون بطبيعة الحال، يعني واحد الحالة ديال الخطاب أو ديال المحادثة في القسم بين التلاميذ أو في الشارع أو في مكان آخر. واحد جوج أو لا مجموعة ديال التلاميذ أو الأشخاص كيتكلموا، كتسمى هذيك إن سيتوياسيون دو كومونيكاسيون. شرحتها من قبل. إذا جو كومبرون إي جو بلانيفي، أفهم و بلانيفي من بلانيفيكاسيون يعني كنحط واحد لو بلان. جو بلانيفي يعني كنحط واحد لو بلان، كنحط واحد الخطة، كنخطط. أفهم وخطط. Sujet. Vous allez jouer des rôles en vous appuyant sur des documents et sur des situations tirées de la vie quotidienne. الموضوع شنو هو؟ قال لك غادي نتلعبوا أدوار معتمدين على وثائق وعلى هادو ملي قلت لكم situation de communication مستوحاة أو مأخوذة من الحياة اليومية، la vie quotidienne، الحياة اليومية، la vie journalière أو la quotidienne. Je lis silencieusement le dialogue suivant. أقرأ بصمت الحوار التالي. l'étiquette énergétique. l'étiquette énergétique. الملصقة الطاقية، ملصقة الطاقة، ملصقة توفير الطاقة، ملصقة الطاقة، الملصقة الطاقية، كلها يعني
معنى واحد. Dans un magasin d'électroménager, une cliente veut comprendre la signification des lettres de l'alphabet sur l'étiquette énergie d'un lave-linge. في واحد المحل ديال بيع الأجهزة الإلكترونية، أدوات المنزلية، في محل لبيع أدوات المنزلية بحال الثلاجات، لي فريجيراتور، بويل أو بيان لو فور، داك الفران الكهربائي، أولا مثلا لافوز يعني أولا هي حاطين هنا لافلانج أولا لافوز، سيشوز نشافة، هذه الغسالة بطبيعة الحال لافلانج غسل لي تيسو، هذا اللانج هو القماش الحويج، يعني لافلانج يعني غسالة. اوكي، اذا هنايا قال لك في هذا المحل ديال بيع الاجهزه الالكتروميناجي ديال الادوات المنزليه، ان كليونت واحد الزبونه، veut comprendre la signification des lettres de l'alphabet، بغات تفهم المعنى ديال الحروف lettres de l'alphabet، الحروف الهجائيه، sur l'étiquette énergie ديال لاف اوتو، الملصقه على أول هذه الحروف المكتوبة على ليتيكات إنرجي، يعني الملصق هو هذا اللي قدامنا، هو اللي كنشوف فيه على اليمين، الصورة اللي عندنا على اليمين اللي مكتوبة إنرغ. ليتيكات إنرجي يعني الملصق الطاقة أو الطاقي ديال لافلانج، يعني ديال واحد الغسالة ديال الحوايج. لا دام اشنو قالت؟ Monsieur, vous pouvez m'expliquer l'utilité des lettres en couleur sur l'étiquette؟ La dame, المرأة. Monsieur, سيدي, vous pouvez m'expliquer l'utilité des lettres en couleur sur l'étiquette؟ واش تقدر تشرح لي شنو هي المنفعة أو الخصوصية، شنو هي المنفعة ديال هاد الحروف، هما هادو اللي هنايا الحروف en couleur بالألوان، كاين هنايا خضر ناصع، هنا خضر باهت، هنا خضر بيستاش، هنا ولا صفر، هنا ولا أورانج، هنا ولا هنا يعني صفر شويه، هنا اورانج، هنا ولا غوج، يعني غادي وكيتغير المستوى ديال الطاقه سور ليتيكيت على هذا الملصق هذا. لاجون كوميرسيال، هذاك البائع، هذاك التاجر. وي مدام، افيك بليزير، نعم سيداتي بكل سرور. سو سون لي كلاس انرجيتيك، انهم الترتيبات الطاقيه. Ils vont de A3+, A+++, يبتدئون من A3+, A3 زائد، اللي هو vert الأخضر، شوفوا هنايا اش كيبان لكم في الصورة، vert، وهذا vert le plus efficace، يعني أكثر فاعلية، أكثر كفاءة. الفيغ هو الأكثر كفاءة. دي روج، يعني من هنا ونازلين حتى دي روج. لو موان افيكاس، الأقل كفاءة. pour les réfrigérateurs à absorption، فيما يخص الثلاجات ذات الامتصاص، l'échelle va de A++ à D، يعني بالنسبة للثلاجات كتبدا لينا من A++ جيسكا دي، يعني في الاول كتكون مزيانه خدامه وشويه كتبقى كتضعف كتعيا، وكتولي عندنا دي كتولي كتستهلك لنا الطاقه، وكتولي كتساهم في ليشوفمون كليماتيك. الغشافمون كليماتيك يعني الاحتباس الحراري، يعني الثلاجه اللي ولات كتستهلك هنايا في الدي، اي الكتروميناجي، اي جهاز ولا كيستهلك هنايا في الدي، اذا ولا خايب ولا كيساهم في تلوث البيئه وفي الاحتباس الحراري. احسن مستوى لو بلوز افيكاس هو قالوا لنا هنايا لو A+++ فيغ، وهذا لو بلوز افيكاس اكثر كفاءه، وهذا. اذا اللي كانت عندنا الثلاجه ولا اي الكتروميناجي باقي كيلعب لنا في هذا المستوى تاع الطاقه الاخضر ديال A3+،
اذا راه باقي خدامه مزيان وباقا كتساهم في الحفاظ على البيئه. الا محدها وهي غادا كتطلع هنايا يعني كتهود غادا كتطلع للغوج للدي، اذا راه خسرت. اذا خصنا نحيدوها نديو عند المعلم ونحيدوها نبدلوها نجيب واحده اخرى جديده باش نحافظوا على الطاقه ونحافظوا على البيئه. اذا قلنا la classe A vert étant la meilleure et la classe D rouge la pire. قال لك هاد الترتيب A الأخضر هو الأفضل et la classe D rouge وترتيب D الأحمر هو الأسوأ. هذا هو الأحسن وهذا هو الأسوأ. يعني A3+ هي الأحسن la meilleure et D rouge la pire الأسوأ. La dame المرأة: Merci monsieur pour ces précieuses informations. شكرا سيدي على هذه المعلومات القيمة الثمينة précieuse. J'en tiendrai certainement compte pour lutter contre le réchauffement climatique. سأخذ بالتأكيد بعين الاعتبار لمحاربة الاحتباس الحراري. إذن هاد المرأة عرفت اش كتعني هاد ليتيكيت هادي وقالت انا غادي نحارب الاحتباس الحراري، يعني ما غاديش نوصل لهاد دي هذا، نبقى ديما كنلعب على في هاد A3+ اولا A2+ اولا A+، يعني ماد اولا كاينه هاد A بوحدها. يعني اذا مادام حنا باقين في A راه افضل، حنا باقين في لا نورم، يعني لا نورم اوروبيان. هما عندنا هاد النجوم هادو ديال الاتحاد الاوروبي لونيون اوروبيان. هنايا عندنا يعني الاسم ديال ليتيكيت وهذا انارك ياك يعني. وهنايا هاد الرقم 1 هذا كتكون فيها لا مارك ديال هذيك لافلانج، وهنايا الموديل ديالها. الموديل هنا قال لك في هاد 3 هذا قال لك يعني تبقى في الA+، راه احسن حاجه ما تجاوزهاش A+. اذا راك انت باقي في لا نورم اوروبيين. كاين هنايا شرح اخر لتحت هنايا غادي نشرحه غير للافاده فقط، ما غاديش يخصكم هذا. الا كنا كنهضروا دابا حنا على لافلانج، يعني شحال كتهز لينا من لتر، هي شحال من لتر، شحال من كيلو ديال الحوايج اللي ممكن اننا نرميو فيها. وهنا بطبيعه الحال هذاك لو تيب النوع ديال ديك لو تيسو ديال اللي غنلوحو فيها اي انسي دو سويت. هذا غير للاشاره فقط. نمشيو دابا للاسئله. جو روبير ا بارتير دو ديالوج لي بيرسوناج. كيف ما شفنا هنايا لي بيرسوناج اللي كانوا في هاد لي ديالوج كانوا جوج، كانت عندنا لا دام وكان عندنا لاجون كوميرسيال ياك، لا دام وكان عندنا لاجون كوميرسيال. اذا لي بيرسوناج عندنا لا دام والثاني عندنا لاجون كوميرسيال. لاجون كوميرسيال لو ليو فين كاين في لو ليو، هاي بطبيعه الحال هاي هنا داو زان ماغازان. اذا فين ان ماغازان، كلشي من النص، كلشي ابارتير دو ديالوج. ان ماغازان لا ناتور دو ليماج. شنو هي هاد ليماج هادي؟ شنو هي الطبيعه ديالها؟ اون ايتيكيت. اون ايتيكيت هادي ملصقه ياك، اون ايتيكيت. اون ايتيكيت اللي بغيتي تزيدو انرجيتيك ماشي مشكل، انرجيتيك. اون ايتيكيت هي لا ناتور ديالها هي اون ايتيكيت. كتشوفوا ولا مكتشوفوش؟ اوكي. قلنا لي بيرسوناج عندنا لا دام اي لاجون كوميرسيال، عندنا لو ليو ان ماغازان، لا ناتور دو ليماج اون ايتيكيت هي كاينه في النص. اون ايتيكيت ليتيكيت انرجيتيك ها هي هنا هاي اون ايتيكيت. اوكي. سون اوتيليتي. شنو هي سون اوتيليتي؟ شنو هي ليتيليتي ديال هاد ليتيكيت هادي؟ قالت لك انا فوالا هي سولت هنايا المراه قالت لي monsieur pouvez-vous m'expliquer l'utilité des lettres en couleur sur l'étiquette.
هو يشرح لها، هو قال لها سو سون لي كلاس انرجيتيك، ياك؟ يعني هاد يعني شنو هي؟ يعني ال دون هاد ليتيكيت هادي ال دون ولا il montre il donne les classes énergétiques énergétiques les classes énergétiques. Les différentes classes mentionnées. شنو هما les différentes classes mentionnées؟ بطبيعة الحال كانت قلنا A3 بلس وقلنا دي روج. إذا A بلس وعندنا دي. les différentes classes mentionnées هما هذا اللي تكلموا عليهم، هما كلهم كاين هنا في الصورة، ولكن تكلمنا على A3 بلس وتكلمنا على دي. إذا A3 بلس et دي. دابا غادي نمشيو نشوفو لا كيسيون نيميرو 2. لا كيسيون نيميرو 2 جانديك لاباغي اوي كولي ليتيكيت، فين مكوليه هادي من النص، راه هي قلنا لاف اوكي ليتيكيت est collée sur un lave-linge. Un lave-linge. Je précise si cet appareil répond aux normes écologiques. قال لك نحدد واش هاد الجهاز هذا كيستجيب لي نورم بعد المرة يعني لي نورم انا عارف شنو هي نورم، ولكن باش تشرحها بالعربية بعد المرة ما كنلقاش اللومو بالعربية، سمحوا لي. نورم هو واحد النظام عالمي، نظام عالمي كيحطوا واحد لي نورم ديالهم، بحال مثلا ديك لي نورم ديال الايزو. مني شي شركه كتبغي تاخذ السيرتيفيكا ديال الايزو كتجيو هذاك لي زوديت كيجيو كيشوفوا الشركه واش عندها هذيك لا نورم، يعني اما لا نورم ديال النظافه ولا ديال السيكوريتي ولا ديال هذيك لا نورم، يعني حاطين هما واحد النظام عالمي خاصها تكون منطبقه على هذاك الجهاز او على هذيك الشركه ولا. اذا هاد لا نورم هذا قال لك واش هاد لاباراي كتستجيب لهذيك لا نورم ايكولوجيك يعني ديال البيئه. نعم وي بيان سور il répond aux normes écologiques. oui cet appareil répond aux normes écologiques. هي مادام فيها هاد ليتيكيت هادي وهذا ديال الاتحاد الاوروبي، اذا هذه كتستجيب، اذا هاد لاباراي كتستجيب aux normes écologiques. J'explique comment cette étiquette peut lutter contre le réchauffement climatique. قال لك اشرح كيف هاد ليتيكيت هادي الملصق هذا ديال الطاقه يمكن يحارب يعني الاحتباس الحراري. اذا اش غنقول حنا في هذا الجواب هذا؟ si on respecte la consommation
consommation. Si on respecte la consommation d'énergie en lutte contre le réchauffement climatique. أنا درت باختصار réchauffement climatique، هيا نقولها من هنا réchauffement climatique. اوكي، réchauffement climatique هي هاد RC réchauffement climatique. هيا نقولها من هنا ما عنديش ليسباس. ياك قالك قلنا إذا احترمنا استهلاك ديال الطاقة إذا راه غادي نحاربوا الغيشوفمون كليماتيك. علاش؟ لأن ما غاديش نستهلكو تنوصلو لو بيغ لا كلاس بيغ يعني لو روج، نبقاو في A3+. إذا حنا حافظنا بقينا في لا نورم وحافظنا على الطاقة وحاربنا الغيشوفمون كليماتيك. شوفوا معايا الخامس هنايا قالك je prépare avec mes camarades et j'imagine à chaque fois des énoncés que je pourrais prononcer dans les situations décrites ci-dessous. كيتكلم عنا قالك أهيئ مع أصدقائي، نوجد أنا وصحابي، et j'imagine ونتخيل à chaque fois في كل مرة des énoncés جمل que je pourrais prononcer اللي ممكن نقولهم dans les situations décrites ci-dessous في هاد les situations de communication أسفله. مو هذه situation 1 situation 2 3 et 4 et 5. alors نمشيو ل je produis et j'améliore يعني أنتج وأحسن. j'améliore يعني j'améliore mon niveau, j'améliore mon français, j'améliore ma prononciation et ainsi de suite. أنتج يعني أكتب يعني ok. Je joue le dialogue avec mes camarades en veillant à adapter ma voix, mon intonation et mes gestes à la situation choisie. ألعب الحوار مع أصدقائي مع زملائي في القسم en veillant à adapter ma voix. ننتبه أنني نأدابتي نكيف الصوت ديالي ويعني طريقة إلقائه هذيك لانطوناسيون كما قلت لكم فراز ديكلاراتيف ماشي بحال انتيروغاتيف. اي مي جيست على سيتوياسيون شوازي، حتى لي جيست نستعملو لي جيست ديالنا ملي كنكون نتكلمو. علاش؟ لان في هاد النص في هاد لوبجيكتيف ديال هاد السيونس قالك امبلويي ان جيستويال يعني نتعلمو نديرو لي جيست. يعني المراه ملي كتكلم كيفاش كانت كتكلم بالفم ديالها وبالايد ديالها وبالحركات ديالها ولا جو كوميرسيال حتى هو. اذا خصنا نستعملو لي جيست نوترو جيستويال. الوغ قال لك هنايا على سيتوياسيون شوازي غنختاروا وحده فيهم، وحده، واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة، اختاروا وحده بس، وحده فقط. اذا غادي نمشيو حنايا غادي نختاروا الثالثه لان هي اللي فيها برودوي فيها برودوي بحال هذا. اش قال لك هنايا vous avez acheté un produit téléphone etc. ياك شريتو او شريتي واحد تليفون لو كونسيي كليونتيل هذاك البائع vous demande par téléphone si vous êtes satisfait. من بعد كيتصل بك في التليفون وكيقول لك انت هل انت واش راضي او ماشي راضي على داك الشري اللي شريتي، ماشي الشري اللي شريتي لصاحبك مع الاستاذ، لا الشري اللي شريتي التليفون. اوكي choisissez parmi les propositions suivantes. انت غتختار غير وحده من هادو وغدير ديالوج. الاولى oui vous êtes bien satisfait et vous vantez les qualités de produit. الاولى انت كنتي راضي على هاد الشريه هادي ديال التليفون وكت يعني كتفيح تفيح يعني فونطي يعني كتفنزز كتفوح على بهذا يعني تفوح بالمميزات الايجابيات ديال هذا البرودوي هذا. يعني كتقول ليه ايه بصح ولقيتو طاكتيل ولقيتو فيه التواشا ولقيت داك العيبات فيه وكذا وكندخل فيه لي جو والكاباسيتي ديالو ديال الميموار كبيره، هادشي كامل يعني لي كاليتي ديال البرودوي.
الثانية نو فو نافي با ايمي لو برودوي، لا ما حبيتيش البرودوي. اذا غتقول لي لا انا ماشي ساتيسفي، ما عجبنيش هاد التليفون هذا وانا باغي الايفون 12 وانتم بعثوا لي الجالاكسي 7 والجالاكسي 7 راه مشى قدام صافي ديمودا، حنا باغيين ديرني كري ولا ديرنيير سورت، حنا تابعين الا مود. يعني دابا اللي طايح دابا في السوق وداك الشيء ديال التواشا ونعيق عليك وعيق عليا وكذا، وندوزو قدام ولا الدرب وقدام ولا القاسم وكذا ونعيق عليهم بايفون 12 اللي يساوي دابا ب10,000 مليون وثلاثين ألف ريال ولا شحال كاين في المغرب. لو برودوي ني با موفي، قال لك هاد التليفون هذا ماشي خايب، مي فو زوري بريفير اشتي ان اوتر، ولكن كتفضل انك تشري واحد اخر. وانتم بعثوا لي الجالاكسي وانا باغي الايفون وانتم زرفتوني دابا، فهمتوا؟ يعني حنا اش غناخذوا هاد السيتياسيون الاولى ديال لي فوزيت وي فوزيت ساتيسفي او فونتي لي كاليتي دي برودوي. غنديروا واحد الديالوج هنايا، ما كاينش اسباس. انا نجيب واحد الورقه، بقاو معايا، نجيب ورقه ونكتبوا الديالوج. كتبوا الديالوج هنا باش يبان لكم، ياك كتبوا الديالوج هنا باش يبان لكم مزيان. حنا دابا في سياسيون 3 ياك. اذا هنا كاين عندنا لاجون ياك، هذاك لاجون كوميرسيال ولا كونسيي كليونتيل لاجون. الو اش غايقول؟ الو بونجور مسيو. قال لك السلام، قال لك الو السلام سيدي. j'espère امولو من l'espoir امولو que vous vous portez bien. نقولوا que vous allez bien. J'espère que vous allez bien. C'est l'agent commercial Samsung. C'est l'agent commercial Samsung ou l'iPhone avec vous. Le client اش غادي يقول؟ le client هو انت. le client. bonjour. ah oui je me rappelle bien de vous. Je me rappelle bien de vous. l'agent شيقول monsieur سيدي. monsieur, on vous appelle pour vous demander. On vous appelle pour vous demander. انت صلوبك واش نسولوك واش انت راضي. si vous êtes satisfait du téléphone que vous avez acheté chez nous. Vous avez acheté chez nous. Le client. Ah oui, le téléphone c'est super. Ah oui, le téléphone c'est super. Il est léger.
économique, tactile, élégant, élégant. En plus de ça, il a une grande capacité de stockage.